مع مين عم تحكوا يا؟ لا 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 لا، بيحكي مع منزله، يحكي مع المنزل، يحكي مع المنزل. انت تيجي، انت تيجي، انت تيجي على الجزائر اروى. لا، يحكي مع المنزل. عم تحكي مع الدار، يحكي مع الدار. ها؟ خديعة en direct. I miss you more. خديعة en direct. في وجهك. ايش يا خبي؟ كل شيء تمام، حتى انا اشتقت لك. A few moments later. تغزر تغزر في التليفون. ويا بشبوشي، شو حالك؟ انت منيحة؟ والله انا منيح، منيح كثير. والله انا منيح كثير. اشتقت لك. اشتقت لك. لا يا رب الصخرة. والله لا اشتقت لك صخرة ولا. سامحيني سامحيني، في وحدة ما بعرفها هون عم بتصرخ والله. راح شوفي، راح ارجع لك، راح ارجع لك، راح ارجع. انت شو لابسة؟ المنمر. الله عليك. النمرة تبعي. deuxième، نهار ال deuxième صار مشاكل. ها قليل الادب، قليل الادب. انت كيف تشتغل لحدا غيري اصلا؟ لك شفت شو لابسه؟ انت كيف تحكي مع رؤوف قليل الادب؟ هو ما كانش اللي يحكي معها هكذا في الجزائر. انت لا تحكي معها هكذا، انت لا تحكي معها. السلام عليكم، احكي معك كيما تحب. مين كنت عم تحكي مع مين؟ كنت عم بحكي مع اخوي. اخوي رؤوف كان يحكي مع حبيبته. انا كنت عم بحكي مع ماني، بتعرفي ماني؟ مع جدتي الله يحفظها. جدتك بتقول لي شو لابسه؟